مساء الورد حبايبي الغاليين، وصفة النهاردة من الوصفات اللي بنموت فيها وبنحبها، وهي الحواوشي الاسكندراني. بنقول عليها أكلة المستعجلين. هنعملها بكل سهولة وببساطة وبدون فرن كمان، وبالدقيق الأسمر اللي هو الدقيق البلدي، وكمان بحشوة جديدة ومميزة غير اللي متعودين عليها. ما تنسوش دعواتكم لمرضانا ومرضى المسلمين، واللايك والشير والاشتراك في القناة، ونسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. نحضر الحشوة في الأول. معايا نص كيلو من اللحمة المفرومة بما يعادل 500 جرام. هزود عليها بصلتين كبار أو 3 بصلات كبار مبشورين ناعم. الحواوشي أو العيش باللحمة بيحب البصل كتير، لو حابة تزودي عن كده. وعليهم حزمة كزبرة متقطعة لقطع صغيرة، ومعلقة كبيرة من الصلصة. ما تستغربوش من الصلصة، أنا قلت الحشوة دي مميزة جدا. وهزود كمية حلوة قوي من فلفل الألوان، وممكن تكتفي بنوع واحد بس. وعليهم قرن فلفل حامي للي حاببها مشطشطة شوية. ونيجي للتوابل. التوابل دي ترجع ليكي واللي حباها، وهقولك على التوابل اللي أنا مزوداها. معلقة صغيرة من الشطة، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، الكمون، بهارات اللحمة، الجنزبيل، البابريكا. وبالنسبة للملح على حسب ما تدوقي وتظبطي طعمها. وهزود مكعب من مرقة الدجاج، وفي أكياس بتكون فورية، بيخلي اللحمة في حتة تانية خالص. ورشة بسيطة من جوزة الطيب، وأكيد انتوا عارفين إن اللحمة المفرومة لازم نحط عليها رشة بسيطة من جوزة الطيب. نيجي لأهم خطوة. لو عندك كبة بقى اضربيها ضربتين لحد ما تكون ناعمة معاكي زي العجينة، يعني بيكون ليها عرق كده. أو اعجنيها على ايديك لحد ما تلاقيها متماسكة معاكي وناعمة وزي العجينة طرية. بعد ما عجنتها كويس جدا، ده بيكون شكلها. شايفين عجينة طرية. أنا عندي شوية زيتون بصراحة قطعتهم لقطع صغيرة وقلت أزودهم عليها. وعندي ميكس جبن كمان، قلت أزود شوية عليهم كده عشان تكون خلطة حلوة. نديها عجنة حلوة كده بإيدينا عشان الجبنة والزيتون يختلطوا باللحمة. أقول لكم على حاجة حلوة قوي. عارفين الحشوة دي؟ شيلوا الزيتون وشيلوا الجبنة، وحطوا حوالي 3 معالق كبار من البقسماط، واعملوها كفتة جنب طبق مكرونة كده، وهيكون طعمها زي العسل. الحشوة جاهزة معانا، هنغطيها بكيسة ونركنها على جنب ونخش على العجينة. معايا كيلو إلا ربع من الدقيق البلدي أو الدقيق الأسمر بما يعادل 750 جرام، 6 كوبايات. ده بيكون شكل الدقيق، نسبة الردة بتكون عالية فيه، والردة اللي هي النخالة. هزود عليه معلقة كبيرة من السكر وربع معلقة صغيرة من الملح. نخلطهم حلو كده ونعمل حفرة في النص. هزود فيها معلقة كبيرة من الخميرة الفورية. وكمية المية اللي أنا هستخدمها على حسب الدقيق ما يحتاج معايا، لأن الدقيق الأسمر أو البلدي بياخد كمية سوائل أكتر من الدقيق الأبيض. إحنا بنزود المية بالتدريج، يعني واحدة واحدة لحد الدقيق ما يتشبع من المية وياخد كفايته. بالنسبة للدقيق الأسمر في العجن وانت بتعجنيه بتحس ان هو بيتقطع، يعني بيتفتت معاكي، غير الدقيق الأبيض خالص. إحنا عايزينه يمط معانا زي الأستك، يعني نربي ليه عرق. كلنا بنتعب من العجن على الإيد. أنا هلم العجينة، أنا خدمتها لمدة 5 دقايق. هنلمها في الطبق ونغطيها بكيسة ونريحها لمدة 10 دقايق أو 5 دقايق، تكون كمان انت ارتحتي. وبعد كده نرجع نعجنها تاني. وكل ما بتريحي العجينة كل ما بتحسي ان العرق اشتغل فيها، وتلاقيها ناعمة معاكي وما بتاخدش وقت طويل في العجن. بعد كده، بعد ما ريحت العجينة لمدة 10 دقايق، حطيتها على الرخامة وبدأت ان انا اخدمها. ولو احتاجت معانا مية هنزودها بالتدريج. واديتها فردة حلوة كده، وهزود ربع كوباية من الزيت. وانتي بتعجني العجينة بعد ما تزودي المادة الدهنية بتحس انها بتتقطع، ما تقلقيش، استمري في العجن او اهبديها من فوق لتحت. هتلاقي العجينة اتلمت معاكي وبسم الله ما شاء الله. شايفين ملمسها ناعم معانا ازاي، وكمان ما اخدتش وقت معانا في العجن. هبتدي بقى اكورها والمها بالشكل ده. هي فيها تلزيقة خفيفة. هدهن الرخامة زيت واحط العجينة واغطيها بكيسة واسيبها ترتاح حوالي ربع ساعة. انا مش عايزاها تخمر تخمير كامل، لان لسه هنشكلها وهنحشيها عشان ما تخمرش معانا. لو لسه مكملين معايا الفيديو لحد دلوقتي، ما تنسوش تحطوا اللايك وتكتبوا تعليق حلو كده البسبوسة تحت الفيديو. ريحنا العجينة لمدة ربع ساعة. ممكن تاخديها وتكوريها على كده الكور اللي انت حباها، لكن انا بصراحة هديها فردة حلوة كده على الرخامة. وبعد كده هجيب المقطع واقطعها لقطع صغيرة، وهاخد القطع دي هوزنها. طب حجم الكرة قد ايه يا بسبوسة؟ انا بصراحة وزنتها حجم الكرة 100 جرام. ممكن تكبري عن كده او تصغري عن كده، ده يرجع ليكي انتي. لو ما عندكيش ميزان يبقى قد الطماطماية المتوسطة.
بعد كده هاخد كرة كرة وابتدي أكورها حلو قوي وأقفل عليها من تحت. نجيب صينية أو صاج وندهنه دهنة بسيطة جدا من الزيت، أنا مش حابة استخدم دقيق نهائي، وارص عليه الكور واديها دهنة من فوق حاجة بسيطة من الزيت، واغطيها بكيسة واسيبها ترتاح حوالي 10 دقايق بس قبل ما نحشيها باللحمة. نيجي بقى للحمة المفرومة، هابتدي أكورها على قد كور العجين. أخدت قطعة قطعة من اللحمة وبدأت إن أنا أكورها، وزنتهم. حجم الكورة 90 جرام، يعني بالنسبة للعجين وزن الكورة 100 جرام واللحمة 90 جرام. ما قدرتش إن أنا أصغر عن كده لأن كده اللحمة هتكون قليلة جدا، فعملت 14 كورة من اللحمة على قد 14 كورة من العجين. هتقولي لي يا بسبوسة طب في 5 فرق؟ ال5 دول فردتهم وقُلت أعملهم عيش وشِلتهم لأي يوم تاني نغمّس بيه أي أكلة. هناخد أول كورة ونبتدي نديها فردة بسيطة جدا، اللي في النص يكون تخين شوية والحروف تكون رقيقة. ولما تفردي الرغيف ما تفردهوش لا على زيت ولا على دقيق ولا أي حاجة، لأن الزيت هيمنع إن العجينة تلزق في بعضها. نحط اللحمة في النص ونقفل عليها كويس جدا، وحاولي ما تخليش اللحمة ظاهرة معانا، وأكيد انتوا شايفين كل الخطوات. بديها تبطيطة بسيطة جدا، ما بفردش الرغيف للآخر. هقول لكم دلوقتي ليه. بعد كده هاجيب واحدة تانية وابتدي أفردها واخلي الجزء اللي في النص تخين شوية والحروف رقيقة، واحط اللحمة واقفل عليها كويس واديها تبطيطة بسيطة. انا بجيب كيسة كبيرة وبحطها على الرخامة او على خشبة واديها دهنة حلوة من الزيت، وبرص عليها العيش وبكمل فردها بدهنة بسيطة جدا بايديا من الزيت. وكمان اللحمة مش ظاهرة معانا خالص. حابة تريحيها شوية وبعد كده تسويها مفيش مشكلة، حابة انك تسويها على طول برضو مفيش اي مشكلة. بس انا بصراحة ريحتها لمدة 5 دقايق وبعد كده سويتها على البوتاجاز. حطيت الطاسة على البوتاجاز وسبتها لحد ما سخنت، النار بتكون متوسطة، ولو حابة تدهنيها دهنة حلوة من الزيت أو الزبدة مفيش مشكلة. وببتدي أحط الرغيف، وأول ما يتشمع من تحت ببتدي أقلبه على الوش التاني، يعني بديله قلبة على كل وش شوي لحد ما ياخد اللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده، واللحمة تكون استوت معانا. أنا بصراحة بديها دهنة بسيطة جدا من الزبدة، بس ما تكتريش عشان ما تتحرقش معاكم. أول الرغيف ما يتشمع معانا ببتدي أقلبه على الوش التاني، والحابة تدهني وشه بالزبدة مفيش أي مشكلة، معاكي العيش واعملي فيه اللي انت حباه، وطعمه زي العسل، وبصراحة ريحته زي الفل. أقول لكم على معلومة حلوة قوي، الحواوشي الاسكندراني بالدقيق الأسمر أو الدقيق البلدي أخف بكتير على المعدة من الدقيق الأبيض. جربوا ده وجربوا ده وهتقولوا بسبوسة عندها حق. وما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة. فين اللايك بقى الحلو عشان الفيديو يترفع والكل يشوفه؟ اكيد شايفين الرغيف بسم الله ما شاء الله بيرتفع معانا ازاي وزي الفل. بعد ما خلصت الكمية بصراحة انا بكون فرشة مناديل كده أو أي حتة قماشة تكون كبيرة ونضيفة كمان، وبرص عليها العيش. طب ليه يا بسبوسة؟ عشان العيش بيكون سخن جدا وهيعرق مية، فالقماشة أو المناديل هيشرب السخونية بتاعته وما يعرقش معاكي. وبسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين أحلى وأطعم حواوشي اسكندراني هتاكلوا صوابعكم وراها. يا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم، ما تنسوش تحطوا اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الكل عشان يوصل لكم إشعارات بالوصفات الجديدة. ما تنسوش دعواتكم لمرضانا ومرضى المسلمين ولإخواتنا في فلسطين.